حصلت علاج للجيوب الأنفية واللحمية، وعلاج بسيط جدا بإمكانك أنت تسويه بالبيت، وأنا ما أبي والله إلا دعواتكم لي. أي والله، اللي هو يا طول العمر تجيب المرة وتنقعها مية طول العمر وتخليها لما تذوب داخل الماء، وتحط بخشمك، يا تنقط يا بخاخ تعبيها داخل بخاخ وتبخ داخل الخشم. أبدأ يومين ثلاثة طول العمر تروح، طول العمر كل اللي بالخشم يروح، مر من جيوب الأنفية واللحمية والشخير كله يروح. هذه تجربة أنا مجربها على نفسي، ولا بلا دعاويكم لي. انشروها يا الربع، جزاكم الله خير.